بزاف الناس قالوا لي علاش الياس متفق مع المغاربة اللي غادي يصوتوا RN او تسمى ب le Rassemblement national او اليمين المتطرف ديال فرنسا. ببساطة جاوبتهم لانني قلت لهم بان اليمين المتطرف لفرنسا كيقلب على المصلحة ديال الفرنسيين وباغي يخرج راسو من المشاكل الخارجية وباغي يدير اعاده العلاقات مع المغرب، لهذا غادي يعترف بمغربيه الصحراء وغيهز يدو على الملف ديال الصحراء المغربية وغيخلينا بيننا بين الاعداء الحقيقيين اللي هما الهوكستانيين. الدولة الهوكستانيه، ما كنهضرش على الشعب. الشعب الجزائري كذلك لك مصلحة انك تفوتي على ال RN. قول لي علاش؟ باش تحيدوا داك السرطان اللي هو السرطان ديال البوليزاريو، وانكم تحيدوا داك الدعم المادي اللي كتعطيوه نتوما دائما لهاد البوليزاريو اللي كتعطيه الدولة ديالكم، وتحيدوا دوك الملايير اللي كتخسر على هاد الميليشيات واللي كيخسر هاد التبون وشنقريحه باسم ما يسمى بتقرير المصير ديال الشعوب، وتحيد انت من الطوابير ومن الصف ومن قلة الماء ومن انك تصنف من اسوأ بلد للعيش في العالم، مع العلم ان ما عندك لا حرب لا والو. نرجعوا للمغاربة ديالنا، غادي يقول لي لا هادشي راه ماشي في الصالح ديالنا، لان هادشي راه ضد الاسلام والمسلمين، الحجاب الى اخره، وانهم الجالية وحتى الناس اللي sans papiers ولا غادي يعانيو. جورجيا ميلوني اكبر متطرفة وعنصريه، شدات الحكم ديالها في الطاليان، عطات اكثر من مليون اقامه للحراقه اللي غادي يعاونوا البلاد لانهم محتاجين اليد العاملة. لهذا هاد الهضرة وهاد الخوف وهذا غير كيخربقوا لكم به راسكم باش يخلعوكم. راه الدليل على ذلك ان التبون بغى يفك البرلمان، ماكرون عيط للتبون باش يهضر مع العميد ديال المسجد ديال باريس باش يقطعوا الطريق على اليمين المتطرف، لان اليمين المتطرف غيحيد la sucette نتاع l'Algérie وغادي يحيد الدعم للجزائريين وغيخليهم يعوموا بحرهم. وهنا فين غادي تخلقوا واحد القوة سياسية في الجزائر وغتخرج هي من المشاكل اللي كتعيشها، وانت وانا بجوجنا مستافدين، سواء المغربي او الجزائري او شمال افريقيا برمته، لان الفرنسيين غادي يحاولوا انهم يلتهوا في المشاكل ديالهم ويبعدوا من مشاكل شمال افريقيا. اما بوصبع الازراق وصحاب تحيا عمي تبون، فدخل كتب لي التطبيع واسرائيل وديك الهضرة تاع الخرطي. هنا راه هذا ال message موجه للعقول الراقية سواء منا او منكم، وكذلك موجه للجاليه المغربية المقيمه في اوروبا، خاصة في فرنسا، اللي عندها la nationalité française. وسمع هذا ال message مزيان وفكر في المصلحة ديال الوطن ديالك، ماشي في مصلحة فرنسا، اذا كنت تعتبر نفسك مغربي ماشي فرنسي. السلام عليكم، تهلاو.